شومة، يا شومة، وين راحت البنت؟ يمي لحقوا يا يما، لحقنا البس البي يلعن إن شاء الله لا يوفقك. شلون هيك فتحت عن صدري؟ ماما شو يا حبيبتي؟ جيبيها. شو اللي جيبها؟ الله لا يوفقك، شو اللي جيبها؟ ماما هذا ضربني على راسي وظلوا يضربني وظلوا يحطني بالمقلة وظلوا يضربني على راسي هيك طاخ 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 تا كنت بدي اموت. صحيح ولك؟ وشو لك علاقة انت؟ أنا بقول لك شو العلاقة. متولي يا ابو حلفي، هذا ضرب بنتك وحطها بالمقلة بدي اكلها وظلوا يضربها تا تموت، وما بعرف شو بدك تسوي فيه. ولد فتح عن صدري. يا فتح عن صدرك؟ والله للعن الشرف تبعك، الحقوا. مشان الله مشان الله. ما فيش ما فيش، بدي العن شرفك. يلا شعر شعر، يلا يلا يلا، ايوه ايوه هيك بدي اياك شعر، يلا.